احنا مظلومين بهالجوله هذه. لا، هذا لازم نكون صريحين احنا مع المشاهدين. احنا بصراحة شوي بالغنا في احتياطاتنا، المفروض ناخذ شيء بسيط، صح؟ صح. بس اللي اخذناه ما خشينا، طاحوا علينا. احنا مو عين، احنا ما نبي، احنا ندري ان سعرنا هذا بالعربه، احنا حطينا الاغراض برا على اساس انه احتياط يمكن ينقص شوي. بس طاحوا علينا، ما يصير. ايش معنى هو كان يسوي كذي؟ لان انت كنت تخشين عنا، الحين خلاص صارت الحين. المهم الحين لما الحين تونا بالبداية 2-1، في باقي 3 جولات ولا جولتين؟ انا مصممه انه لازم نفوز. ان شاء الله بنفوز عليها. وين الكيك والجلي؟ الحين ميرسي قوي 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 قوي. وين ولدك؟ ما ادري وين. لا يضيع. تونه هني تونه. وين الكيك؟ وين الكيك؟ لا صدق والله وين؟ هني القهوة. لا نسوي شيء. لو سمحت اخوي، لو سمحت وين الكيك؟ وين؟ ما في هني. تعالي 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 تعالي. لقيته؟ تعالي بسرعة بسرعة بسرعة. امبيه. ايوه بعدين قولي باجي 20 ثانية. لحظة. ترى خلاص خلاص رحنا فيها. خلاص؟ ان شاء الله خلاص، يلا بس بس بس. يلا ما اخذ شيء؟ لا لا تاخذي عشان يلا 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 اركض، ترى هم راحوا وخلصوا. لا اصبر البراش والله وينه؟ وين طاح منك؟ يا ايش فيك انت قاطع؟ خسارتنا الجولة هذه اخلي اختي غاده هي تشرحها لكم لان انظلمنا فيها. انا انظلمت وقاعدة انظلم ومن ظلم الى ظلم، لان الجولة احنا نص الجولة قاعدين نفكر وين الكيك، وين الطحين، وين الاغراض، ما ندري وين، وما حد قاعد يساعدنا. بس هو قال لي فكرة وايد حلوة علشان نقدر نفوز الجولة الجاية. بس احد يسمع، قصنا صوتك عشان لا يسمع. بس احد يسمع. الفكرة هي ان ناخذ قلم ازرق ونروح عند الكاشير، ولما هو السعر اللي نحطه نعدل عليه، السعر اللي نحطه نعدل عليه، نعدل بحيث انه يعني مثلا لو قال دينار، يعني مثلا 17 دينار و800، نروح نعدل عاد احنا نكتب فوق ال 16 17 و800. احنا راح نسوي كذي. عندك قلم؟ عندك قلم؟ عندك قلم؟ اخذ منك بعد شوي. شكرا شكرا. اوف اذيتهم. خلصنا؟ لحظة لحظة بس ان شاء الله 600. يلا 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 ان شاء الله. خلود راح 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 راح. اكيد بدون شروط، خلاص ما بشرط، ما يحاسب يعني ما يحاسب، احنا يبقى ما يخالف، خلاص ما يخالف ما يخالف، ما دام انا شو اسمه ما يخالف، خلي يعطونا نقطة من نقاطهم. اعطيهم اول نقطة اللي هي ام 6 دنانير. لا نبي الجولة الثانية. لا خلاص الجولة الاولى، موافق ولا لا؟ الجولة الثانية ما يحاسب. لا ما يحاسب. الحين نعيد في الاوراق نبين. يستاهلون بعد ربعنا، نروح رياضية لازم. ما عليه ما عليه، لازم اتنازل مهما يكون هو زوجي، اتنازل له، المرأة لازم تتنازل. اقري يا زكي ادرى، اقري اقري يا زكي اقري، اهرب يا زكي ادرى يا رب. بصراحة ما ادري شلون صارت الحسبة، لان احنا خذينا منهم نقاطهم اللي فازوا فيها اول مرة. فالحين بنشوف هم نقاطهم اللي فازوا فيها اول مرة 6 دنانير وشيء تقريبا، هذا راح تصير من صالحنا، فالحين راح يجمعون وان شاء الله نفوز يا رب. القهر ان احنا مخلصين من زمان، يعني صار عندنا فتشه ان احنا نقعد نحسب، بس ما قدرنا نحسب. وبعدين اللي باط كبدي، المفروض ان انا القلم اغير الرقم، طيب بس الورقة نسيتها عند بلال. والريال بوجهي وخذاها. الحين الورقة لازم تكون عندي. بس الحين خلصنا، الحين بنشوف شو النتيجة النهائية.